من نيويورك ينضم إلينا السيد ديفيد دارست كبير استراتيجية الاستثمار في دي فاميلي أوفيس. أهلا بك سيد ديفيد معنا في جلسة المساء. إذن تقلبات حادة نراها في كلا السوقين، أسواق السندات وأسواق الأسهم، ويبدو واضحا التقلبات الحادة في سوق السندات بشكل كبير. هل الأسواق لم تحسم أمرها بعد من مخاوف الركود أو مخاوف التضخم؟ أي منهما هي الأعلى أو الأكثر إلحاحا بالنسبة للأسواق في هذه المرحلة؟ شكرا على استضافتي. أعتقد أن هذا النقاش المتعلق بالتقلب ومؤشر التقلب هام جدا، لأنه لكي نتمكن من القول أن وصلنا إلى القعر في أسعار الأصول خاصة أسعار الأسهم، يجب أن نرى وكما أشرتم بدقة في التقرير أن مؤشر فيكس وصل إلى ذروة إلى حوالي 40 نقطة، ولكي يحدث ذلك يجب أن يكون هناك مفاجأة أو صدمة، وقد تأتي مثلا من إيطاليا بسبب الوضع هناك والتمويل، وإذا ما كان هناك أزمة أخرى في منطقة اليورو ربما تأتي الصدمة من اليابان التي لا تزال توسع في برنامج شراء سندات الحكومية في حين أن العملة تضعف، وأيضا اليورو أصبح أضعف. وإذا هذه هي الأماكن التي يمكن أن تأتي منها الصدمات. حاليا النظام المالي التقليدي ليس نظام العملات المشفرة، بل النظام التقليدي هو بحالة جيدة وسليمة، ولذلك رأينا أنه مع ارتفاع معدلات الفائدة كان هناك عوائد أضيق، وكما قلتم فإن معدلات الفائدة تراجعت لأن الجميع يعتقد أننا سوف نصل إلى ركود، ولكن حقيقة نحن حاليا في ركود الآن. فالربع الأول كان 1.6% سالب في إجمالي الناتج المحلي. أما بالنسبة للربع الثاني لن نحصل الأرقام إلى أو قبل نهاية هذا الشهر، ولكن حاليا الفيدرالي في أتلانتا لديه أداة لقياس إجمالي الناتج المحلي بشكل آني اسمها GDP Now، وغير تقديره من ناقص 1 إلى سالب 2.1%، وإذا ما تحقق ذلك يعني أننا في ركود. هل أن الفيدرالي سوف يغير من سياسته النقدية المتشددة ويبدأ بمواجهة التضخم؟ لا أعتقد أن هذا سوف يحدث إلى أن يرتفع معدل البطالة. واليوم يوم الجمعة لدينا نشر للأرقام لشهر يونيو، وحاليا بعد 340 ألف وظيفة في مايو تقديرات يونيو تتوقع 250 ألف وظيفة إضافية. إذا معدل البطالة لا يزال نفسه حوالي 3.6%، والأجور بالساعة ارتفعت بحوالي 5%. هذه التقديرات. ويوم الجمعة سوف نحصل على المراجعة الثانية لأرقام الفيدرالي في أتلانتا التي كانت سالب 2.1% بعدما كانت سالب 1%. إذن الفيدرالي يحاول أن يكبح التضخم، ولكن الاقتصاد ينزلق إلى الركود، ونحن تدريجيا نرى مثلا أسعار الخشب تراجعت بحوالي 40%. سيد ديفيد، إذا ما أردنا عفوا على المقاطعة، إذا ما أردنا الحديث عن ردة فعل الأسواق في هذه المرحلة، هذا التذبذب الخفيف في الأسواق الأمريكية، الحركة العرضية، يعني حتى التراجعات اليوم لا تتعدى نصف نقطة مئوية، الحركة نوعا ما هادئة في الأسواق، هل برأيك ستبقى على حالها حتى تظهر أرقام الوظائف؟ وهل ستكون ردة الفعل في جلسة يوم الاثنين أم ستكون ردة الفعل في يوم الجمعة؟ لأنه عودتنا الأسواق الأمريكية يوم القرار لا تتحرك في الجلسة التي تليها. هذا صحيح، هذا ما اعتدنا عليه. فإن السوق يحاول أن يحدد أمرين: أولا
هل يمكن للمصارف المركزية خاصة المركز الأوروبي والفيدرالي هل يمكن أن يستمروا بهذه السياسات النقدية المتشددة؟ وثانيا يحاول أن يفهم السوق عوائد الشركات. رأينا أن العوائد أو نتساءل إذا كانت هذه العوائد سوف تتراجع، وسوف نعرف ذلك أسبوع بعد يوم الجمعة عندما نحصل على عوائد شركات جي بي مورغان، سيتي بانك، بنك أوف أمريكا. كل المصارف تبدأ في 15 من يوليو بإصدار بياناتها. أعتقد أن الاقتصاد حالياً ينتظر ليرى ما سوف يفعله الفيدرالي، لأن الاجتماع المقبل للفيدرالي كما تعرفون هو في 26 و27 من يوليو بعد 3 أسابيع، وأسبوع يفصلنا عن بداية موسم العوائد للربع الثاني. ولكن الأهم هو توقعات رؤساء الشركات وماذا يقولون حيال النصف الثاني لهذا العام. وأعتقد أن هذه التقديرات من الشركات والمحللين مرتفعة جدا، هي حوالي 9.5 أو 9.7% للربع الثالث والرابع. ولن نعرف منذ الآن ما سوف تقوله الإدارة بعد أسبوعين. إذن لدينا اجتماع الفيدرالي بعد 3 أسابيع والإيرادات بعد أسبوعين، وكل ما يصدر في غضون ذلك هي مجرد إشاعات في محاولة لالتقاط أي إشارات. ولكي أقول إننا وصلنا إلى قعر يجب أن يتراجع سعر النفط. بدأ يتراجع ولكن يجب أن يتراجع بشكل حاد، وهذا جزء من التفكير بالركود، وهذا سوف يكبح التضخم ويسمح للفيدرالي أن يعرف إلى أي مدى يؤثر على التضخم من خلال سياساته. ثالثا يجب أن نرى هذا التقلب، والتقلب لن يرتفع إلى مستوى 40 إلى حين تحصل صدمة تؤدي إلى حالة ذعر، وبالتالي يتأثر السوق ونرى موجة بيعية. هل قد تأتي هذه الصدمة من الصين أو ربما بسبب أبل أو إحدى الشركات الرائدة في السوق حالياً؟ هذا المكان الوحيد الذي أفكر فيه الذي قد يتسبب بصدمة ويؤدي إلى تقلب في السوق أن يرتفع إلى 40. وهناك معدلات الفائدة من الفيدرالي ترتفع، وهناك أيضا السياسات التشددية. لو تسمح لي قبل انتهاء وقت المقابلة لو تسمح لي، أين يجب أن يتجه المستثمرون في هذه المرحلة حتى تتضح كل هذه العوامل التي ذكرتها، وحتى تبدأ النتائج المالية للشركات في الظهور، وحتى تظهر أرقام الوظائف ويظهر قرار الفيدرالي في 27؟ أين تتجه الأموال؟ الأموال يجب أن تتوخى الحذر، يجب أن تكون في النقد والأسهم الدفاعية، أي مثلا أسهم شركات صناعة الأدوية، ومثلا شركة مثل أدفي وميرك وليلي، ويمكن أن الحصول على عوائد جيدة من هذه الشركات، شركات الأدوية والسلع الاستهلاكية. ولا مشكلة لدي بالسندات قصيرة الأمد في المدى المنظور بانتظار المزيد من الوضوح في السوق. هذا ما يجب فعله لمن لديه نقود أو مبالغ نقدية. أعتقد أننا أنجز أو تخطينا 60% من هذا السوق الهابط، ولم تنتهي هذه المرحلة بعد، وسوف يجب أن نرى الأرباح. إذن يجب الذهاب إلى النقود والشركات التي لديها أعمال مستقرة وأرباح مرتفعة جدا. هذه هي الوجهة للأموال في غضون اتضاح الصورة.
ديفيد دارست. يعني هذا اللقاء معك ممتع للغاية. أنت كبير استراتيجيي الاستثمار في ذا فاميلي أوفيس. نشكرك جزيل الشكر على وجودك معنا هذا المساء، ونتمنى أن يكون لنا لقاءات أخرى في المستقبل القريب.